خوت السلام عليكم. ان شاء الله نكملوا الكور ديالنا ديال لي بيل. دونك بالنسبه لاخر حصه تكلمنا، عطيت لو كور ديال لي بيل، جي اسيي دو فيناليزي لو كور، بقات لي غير واحد لا بارتي. غير هو بالنسبه لهاد لا فيديو غنحاول نعطي له ريزومي ديال داكشي اللي شفت. كنتكلم مع الناس ديال التكنيك. مرحبا بكم. دونك هنا بالنسبه لي بيل اللي عقلتي، الا قلنا بالنسبه لا بيل سي كوا واحد لو كومبوزون، واحد لاباراي، واحد ديسبوزيتيف كي بيرمي دو كونفيرتير من الانرجي شيميك لانرجي الكتريك. يعني انا في الاخر شنو بغيت الالكتريسيتي، بغيت الكهرباء، بغيت الكورون الكتريك. دونك بوغ افوار لو كورون الكتريك عندي واحد لو شيما، كندير واحد التجربه. هاد التجربه هي كتعطيني ما يسمى بلا بيل. غندير واحد التجربه. هاد التجربه شنو فيها؟ دي بيشر، فيها كيسان. في عندي واحد الكاس الاول والكاس الثاني، وانتم كتعرفوا ان الكاس كيكون عامر داخل في شي حاجه. دونك بالنسبه لهاد الكاس هذا غادي ندير فيه واحد لا سوليوشن، واحد المحلول، واحد لا سوليوشن كي ليكيد. فهاد لو كا مثلا سي اف او دو بلس مثلا. هادشي كيعطي لك في المعطيات. وبالنسبه لو دوزيام عندي ا ال 3 بلس، حتى هو فيها واحد لو ليكيد ا ال 3 بلس. تخيل هنايا بالنسبه لهاد لو بروميير باشا، فهاد لو بروميير باشا اسيدي ولا لا، غادي ندير غادي نغرز واحد البافيه، غادي نغرز واحد السوليد، غادي نغرز ما يسمى بالالكترود. عقل على الكترود، فما سمع الكترود راه المعنى ديالو انه عندك واحد الصلب. زعما غير هو اللي خاصك دير في بالك، هو ان هاد الالكترود اللي غادي ندير في هاد لو باشا راه من نفس ليسبيس، من نفس النوع. دونك الا كانت اف او دو بلس هادي اش غتكون؟ حيت عارفه كانت الاشاره اللي فوق تولي اف او راه هي هادي. دونك الالكترود سي اف او. لا ميم شوز لي هاي هاد الالكترود هذا اش غنسميه؟ هاي راه باينه سي ا ال. تخيل نتوما كتعرفوا انه بوغ افوار ان كورون الكتريك خاص السيركوي يكون يكون فيرمي. ملي كنقول فيرمي يعني كلشي مسدود، ما كايناش شي حاجه ما مسدوداش. فهمتي؟ دونك هنا بالنسبه لهاد لو كاس كو جو دوا فير سي تو سامبلومون غنكونيكتي ما بين لي دوز الكترود. باش كونيكتي ما بين لي دوز الكترود غادي ندير غير واحد لو فيل كونديكتور، واحد السليك غيكونيكتي ما بين الالكترود الاول والالكترود الثاني. دونك الاول درتو هنا كيف ما جمعتي ما بين لي سوليد، وجمع لي حتى ما بين حتى نجمع لي حتى ما بين لي سوليوشن. هنا بوغ لو راكوردمون انتر لي سوليوشن جو في utiliser ce qu'on appelle un pont salin. حتى من بعد نتكلم لكم على لو بون سالان و لو رول ديال لو بون سالان. مزيان، دابا نشوفوا شنو كاين داخل. هنا نورمالمون عندي اف او دو بلس وهذه اف او. دونك هذه دو كيعطيونا ما يسمى بواحد لو كوبل، ولو كوبل سي اف او دو بلس على اف او. كيعطيها لك عاوتاني هنايا راه ميم شوز ا ال 3 بلس على ا ال 3 بلس على ا ال. اون داكور في هاد النقطه. المعلومه اللي كتهمني من هادشي كامل، المهم هادشي كامل كيتسمى كيتسمى لو شيما ديال الشيما ديال الواحد هذا. المعلومه اللي خاصك ديرها في بالك، او المعلومه اللي كتهمني من هاد الزمر كامل، هو خاص نعرف فين كاين لو بلس وفين كاين لو موان. علاش؟ باسكو لو بلس سا ريبريزونط لو كاتود، و لو موان اللي سا ريبريزونط كوا سا ريبريزونط الانود. دونك تا فين تبان لك بلس هذاك الالكترون راه هو الكاتود، وفين تبان لك الموان هذاك الالكترون راه هو الانود. مزيان. دابا خديت هاد الانفورماسيون غنشدها نحطها عندي في ورقه وغنرتاح واحد شويه. من بعد غنكمل. اللي خاصك تعرف هو او فوازيناج ديال الالكترون، مثلا هنا لو بلس او فوازيناج ديال الالكترون شنو عندي ما يسمى بيكواسيون دو ريدكسيون. كاتود ريدكسيون. اون داكور في هاد البوان. نتوما كتعرفوا ان بالنسبه لا ريدكسيون كيكونوا عندي لي زيليكترون فين على اليسار. دونك غيكون عندي اف او دو بلس دو زيليكترون كتعطيني اف او. ها الاولى خديتها دومي ايكواسيون خديتها. او نيفو ديال لو بروميير باشار عاوتاني بالنسبه للدوزيام باشار في الانود كيكون عندي لوكسيداسيون فويال ا او سي بون. au niveau ديال لوكسيداسيون كتعرفوا ان لي زيليكترون كيكونوا على اليمين، سكيفي غتكون عندي لا دومي ايكواسيون كوم ا ال كتعطيني ا ال 3 بلس 3 زيليكترون. صافي هادشي خديتو مزيان. دابا غادي نمشي نشوف نحاول ندير ليكواسيون بيلون، يعني التفاعل عندي المعادله ديال التفاعل لا ليكواسيون بيلون ديال لا بيل كامل. هاد لا بيل كامل شنو كيوقع لداخل غادي نديرها سو فورم دون ايكواسيون. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ لا دومي ايكواسيون الاولى نزيد عليها دومي ايكواسيون الثانيه، بيان سور غادي نوازن ما بين المعادلات ونعطي ليكواسيون بيلون. دونك بالنسبه لا بروميير ها هي اف او دو بلس 2 الكترون كتعطيني اف او. شديت هادي حطيتها هنا، نسى ثلاثه، عاوتاني شديت هادي حطيتها هنا. مزيان. هنا كيبان لي لي زيليكترون ما موازنينش. باش نوازنهم شنو خاصني ندير؟ الثلاثه هادي كتهزها بحال ما ضايع في يدي كتعرف كتحطها هنا. كنضرب الاولاني في 3 والثاني فاش غنضربو في 2. هاي سالينا.
ما كتضرب هذا في هذا وهذا في هذا وكتجمعهم وكاين هذا كيسمى ليكواسيون بينهم. هنا بالنسبه لابيل اول سؤال غيسولك وراه ديجا تكلمنا على هادشي ولكن ماشي مشكل فذكر ذكر فان الذكرى تنفع المؤمن. السؤال الاول يا سيدي كيقول لك عطيني لو سونس ديفولوسيون دو لا رياكسيون. المعنى ديال السؤال هو قول لي يا خويا فين هما لي برودوي فين هما لي رياكتيف. واش هاد لا رياكسيون غادا في هاد لو سونس ولا غادا في هاد لو سونس انا باقي ما عارفش. غير هو هنا كيعطيني كا مثلا كتساوي 10 على بويسونس 8 مثلا كيعطيني كا كتيكالا 10 على بويسونس 8. هنا عندنا ثلاثه ديال الحالات. ديجا الحالات يعني غادي دير الحاله الاولى تشوف الحاله الاولى ولا الحاله الثانيه ولا الحاله الثالثه. هاد الحالات شنو هما؟ هو انه سمحوا لي دونك هنايا بالنسبه هاد لوكو بالنسبه لهاد لابارتي عندك ثلاثه الحالات. كتحسب لي يا سيدي كيو ار دو اي انيسيال سي بون. كتحسب لي كيو ار دو اي لو طو دونك لو طو دي رياكسيون كيو ار دو اي وكتقارنها لي مع كا. الا كانت عندك كيو ار دو اي صغر من كا كتقول لي لو سونس 1 دونك لو سونس ديال ليفولوسيون سي في لو سونس 1 هذا تكلمنا عليها. دونك انا يكون عندي هذا هما لي رياكتيف وهذا هما لي برودوي. لو سونس غادي بحال ما يعني ان هذه الرياكسيون غتخليها نفسها ما تبدلهاش. الا لقيتي كيو ار دو اي كبار من كا هاني اش غادي نقول الخوت ممكن تجاوبوا سونس دو تفرق سي بون. الا كانت عندك كيو ار دو اي كتساوي كا دونك هنا راني وصلت للتوازن ما عنديش اون رياكسيون. دونك انا راني في ليطا ديكيليب. دونك هنايا ايطا ديكيليب وهاد لو كان الاخراني راه ما غاتشوف كاينش ما كاينش هذا نسى اش بالنسبه للثمن عندي اون رياكسيون كيكون عندي لي برودوي وعندي لي رياكتيف. هنا كيو ار اي دونك هنا كتحسب غير كيو ار اي. كيفاش كتحسب كيو ار اي؟ هنا كيعطيها كيو ار اي اشنو كدير؟ كتمشي لا رياكسيون ديالك وكتاخذ لا كونسونطراسيون ديال لي برودوي على لا كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. يعني مثلا الا بغيت نحسب كيو ار اي انا في هذه الحاله غنكتبها هنايا بغيت نحسب مثلا كيو ار اي. تقدر توقف الفيديو دابا عافاك وقف الفيديو الا كان ممكن عارفك ما توقفوش وقف لا فيديو وحسب ليا ودير ليا كيو ار اي ليكسبريسيون ديالها شنو هي. دونك نكمل كيو ار اي كتساوي كناخد لا كونسونطراسيون ديال لي برودوي على لا كونسونطراسيون ديال اش ديال لي رياكتيف. بيان سور انا غناخد اي سي بون. لي برودوي عندي هما هاد ا ال 3 بلس. غير هو اسمع دير واحد اللعيبه. هنا دائما لا كونسونطراسيون كديرها اس اس لو كوفيسيون اللي عطاه لك. هنا عندي جوج غادي نديرها اس 2 عاوتاني هنا لا ميم شوز عندي اف او اس اش اس 3 عاوتاني هذا اللي تحت هما هادو لي برودوي ا ال على بويسونس 2 ثم اف او 2 بلس على بويسونس 3 على بويسونس 3. زيد غير معلومه وحده وغنوقف هاد لابارتي. هنا بالنسبه كتعرفوا ان لا كونسونطراسيون ديال لي سوليد ايتيغال ا ملي كنقول سوليد هو اللي ما عندوش اش ما عندوش في هاد لوكا ما عندوش واحد ما عندوش شحنه. دونك في هاد الحاله اف او كتساوي ليه 1 نساها هادي حتى كتساوي لي ا ال 1 نساها. دونك اش غيولي عندي؟ غتولي عندي كيو ار اي كتساوي لا كونسونطراسيون ديال ا ال 3 بلس على لا كونسونطراسيون ديال اف او 2 بلس سي بون. دونك ا ال 3 بلس au carré على f e 2 plus à la puissance 3. هذه غير كتحسبها كيعطيك a 3 بلس شحال كتساوي لا كونسونطراسيون ضروري يعطيك في المعطيات و f e 2 بلس شحال كتساوي في لا كونسونطراسيون. غتحسب وغتقارن غتشوف انت فين واش انت هنا ولا هنا. سي بون. هذه الحاله راه غالبا ما كتكونش ما كتكونش سينو ما عندكش نغياسك كيف ما قلت. دونك غير كتقارن مع كا. الا كانت صغر من كا لو سونس هو واحد. الا كانت كبر من كا اسمعني مزيان. الا كانت كبر من كا عافاك في لو سونس 2 غتشد ليا الجوج هادو كامل غديرهم قلب وشقلب. غتولي عندي هادي هنا باسكو غيوليو عندي هادو هما لي رياكتيف. قلت لك لو سونس 2 غيوليو لو سونس غادي بحال ما هكا. دونك لا رياكسيون غادي بحال ما هكا. دونك من الاحسن باش ما تخربقش من بعد شد هاد لار هادي وشد هاد الجوج كاملين وقلبهم وشقلبها صافي وتخدم عادي في التمرين اي كوم سا غتكون عندك ليكواسيون
سي بون من بعد غنشوفوا لا بولاريتي نشوفوا لا بولاريتي ديال لا بولاريتي ديال لا بي. يقول لك مثلا السؤال دوني لا بولاريتي ديال لا بي، تقدر توقف لا فيديو دابا، وقف لا فيديو وخذ هاد المعلومات ويا اخي نكمل. دونك الشيما صافي سي بون. دونك بالنسبه لا بولاريتي ديال ليمون ديال لا بي، عندك الا عقلتي قلت لكم عندكم 7 الحالات سميناها واقيلا سميناها 7 اب. 7 ديال الحالات اللي عندي غنحاول غير نلخصهم بزربه هنايا. يقول لك ديتيرميني لا بولاريتي. ملي كنقول لا بولاريتي راه تو سامبلومون بولاريتي لا بولاريتي دو لا بي. بالنسبه لا بولاريتي ديال لا بي عندك 7 ديال الحالات. سي بون متفقين في هذه النقطه، عندي 7 ديال الحالات. لا بولاريتي شنو هي؟ هو غير قول لي عاد فين كاين الكاتود وفين كاين الانود. دونك هنايا عندي 7 ديال الحالات، الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه ثم السابعه نديرها لتحت. الحاله الاولى كيعطيني لو الشيما دو لا بي، كيعطيني الشيما دو لا بي هو هذا، كيقول لي فين هو الانود وفين هو الكاتود، وراه باينه كيعطيك لو بلوس كيعطيك لو موان. لو بلوس الكاتود غادي نقول لي اف هو الكاتود في هذه الحاله، والا ال هو اش هو الانود. علاش؟ باسكو فيه الموان. هذه الحاله الاولى. الحاله الاولى راه زعما. الحاله الثانيه كيعطيني لو سونس ديال الكورون الكتريك، كيجي كيدير لي بحال هكذا كيقول لي الكورون ها هو سي محمد. انا كنعرف ان بالنسبه لو سونس ديال الكورون الكتريك راه كيمشي من لو بلوس فين لو موان. دونك هنا شنو غادي نقول لي في الجواب؟ بويسكو لو كورون الكتريك دونك لو سونس ديال الكورون من لو بلوس فيغ لو موان، دونك اوتوماتيكمون اف او راه هو الكاتود و ا ار راه هو الانود. صافي في هذه النقطه. دونك يعطيك لو سونس ديال الكورون. انا كنعرف ان الكورون كيمشي من الزائد للناقص. بما انه كيمشي من الزائد للناقص، غير هو عافاك بالنسبه للكورون راه ما كيديرش لك هذا الزائد وناقص، هنا ما كيديرش لك هاد الجوج، كيعطيك غير الكورون كيخليك حتى كتفكر. دونك هنايا الى عطاني بحال هكذا غادي نزيد انايا بلوس هنايا وموا هنايا ونقول ان هذا هو الكاتود والاخر هو هذا هو الكاتود وهذا هو الانود. الحاله الثالثه كيعطيني الالكترون. لو سونس ديال لي الكترون راه العكس ديال لو سونس ديال الكورون الكتريك. يعني مثلا كيجي كيدير لي بحال هكذا بالنسبه لي الكترون. الا كدير لك بحال هكذا بالنسبه لي الكترون راه اوتوماتيكمون عندي لو سونس من لو موان حتى لو بلوس. دونك فوزوري كوا يكون عندي لو موان هو الا ان والبلوس راه هو الاف، يعني هذا هو الانود والاخر هو الكاتود. الحاله الثالثه كيعطيني لومبيرميتر. نتوما كتعرفوا انا بالنسبه للومبيرميتر داير بحال هكا، فيه واحد فيه جوج ديال لي بور، فيه واحد البور كوم وبور ميلي امبير. هاد البور كوم هي الموان والبور ميلي امبير هو لو بلوس. صافي. دونك انت مثلا الا جا ودار لك بحال هكذا مسح هاد لابارتي مسح هادي مثلا في التمرين ديري بحال هكذا، عطاني لومبيرميتر بحال هكذا ياك، عطاني هنايا الكوم، هنا يعطيني اش؟ عطاني ميلي امبير. هنا قال لي شوف الكوم دائما الكوم راه مكونيكتي مع الموان. كيجي كيقول لي يعطيني لا بولاريتي ديال لا بي. انا كنعرف ان الكوم مالو دائما مكونيكتي مع الموان، غير هو هنا وقف واحد شويه. لومبيرميتر راه فيه جوج ديال الحالات، بعض المرات كيعطيك فالور بوزيتيف، بعض المرات كيعطيك فالور نيجاتيف. الا عطاك فالور بوزيتيف مثلا كيجي كيقول لي لومبيرميتر افيش il affiche la valeur suivante, I est égal à مثلا 2 ملي امبير. هذه اللي كومون اللي بوزيتيف. الا قال لك لو كورون افيشي اللي بوزيتيف عافاك لو كوم دائما كونيكتي مع الموان. صافي هذاك الشيء مزيان. دونك لو كوم راه مكونيكتي مع اش؟ مع لو موان. يعني في هذه الحاله هذه الكوم كونيكتي مع لو موان. دونك هذا هو اش؟ هو الانود وهذا هو اش؟ هو الكاتود. هذا في الحاله العاديه، في الحاله المزيانه زعما كاين شديت البرونشمون ديال لومبيرميتر كان مزيان. نورمالمون اي كتساوي بوزيتيف، دونك الكوم توجور كونيكتي مع الموان. يقدر مثلا يجي شي واحد يقلب لي البولاريتي ما فهمتيش. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه كيقول لي ان لومبيرميتر الا فيش واحد لا فالور اي كتساوي مثلا ناقص 2 ملي امبير. هذه الحاله الثانيه.
الا كانت نيجاتيف كتقلب، الا كانت نيجاتيف كيولي في هذه الحاله الكون كونيكتي مع اش كونيكتي مع لو بلوس. يعني انا الا كان في هذه الحاله يعطيك الموان 2 ملي امبير، في هذه الحاله يعطيك هذا الشيء ياك نحيد هذا الشيء ما دير لي حتى حاجه، ما دير لي حتى حاجه، هذا الشيء ياك قال لي لومبيرمتر عطاني لومبيرمتر، قال لي لومبيرمتر الا فيش واحد لا فالور كي نيجاتيف عطيني لا بولاريتي، هنا غنقول لك بليسكو لا فالور قال لي نيجاتيف دونك لو كون غيكون كونيكتي مع لو بلوس قلب لي كلشي، وهذا سي لو مون صافي. دونك انت عندك هاد جوج ديال الحالات، الا كان اي بوزيتيف الكون دائما كونيكتي مع الناقص. شوف انت دير في بالك واحد الحاجه، الكون دائما كونيكتي مع الناقص، الحالات الاعتياديه يعني داكشي كامل بوزيتيف داكشي زوين. اون فوا يبدل لي لا فالور ديال الكون في ديك الساعه غيتقلب ليا فيولي الكون كونيكتي مع لو بلوس. سي بون، هذه بالنسبه للحاله ديال لومبيرمتر. الحاله الثالثه او الحاله 1 2 3 4 الحاله الخامسه. الحاله الخامسه سيدي كيعطيني لو شيما كونفونسيونيل. نقول لكم لو شيما كونفونسيونيل سي كوا. هذيك الحاله الخامسه هي مكتوبه هنا سكون ابيل لو شيما كونفونسيونيل. هذا سوا كيعطيه لك يعني يعطيك لو شيما كونفونسيونيل كيعطيه ليا، سوا كيقول لي انت جبدو. انا باش نشرح لكم اكثر. بالنسبه لو شيما كونفونسيونيل ما فيه حتى حاجه، كيكون هنايا لو موان وهنايا لو بلوس. نتوما كتعرفوا الموان ديالاش ديال الانود والبلوس ديال الكاثود، وبيناتهم كيكونوا عندي واحد دي بوانتي. هاد لي بوانتي سا ريبريزونط كوا؟ سا ريبريزونط هاد لو بون سالون، لو بون سالون. اني داكور. هنايا كندير لو كوبل ديال الانود وهنا كندير لو كوبل ديال الكاثود. غير هو انت هنا غادي دير واحد الترانسفورماسيون. هنا غادي ندير واحد الدويوره غنعمرها بواحد الحاجه، وهنا واحد الدويوره غنعمرها بواحد الحاجه. هنا عافاك شنو كدير؟ كتقلب الكوبل ديال لانود. وهنا سيدي كتخلي الكوبل ديال الكاثود ياك، انا حاش بليس هو الكاثود صافي. هادشي اللي غادي دير، اجي معايا. دونك هنا بالنسبه للانود في الحاله هذه نرجع للتمرين ديالي، نرجع للتمرين كيف ما كان قبيله. دونك كان عندي هنايا الموا وهنايا لو بلوس. دونك بويسكو شوف هذا كيعطيه لي، يعطيك هذا لو بلوس سي لو كوا سي لو كاثود و لو موان سي الانود. دونك هنايا عندي الموا الانود هو ال ها هي الكوبل ديالو. دونك انا كنقلب الكوبل ديال الانود. اش غادي ندير ليه؟ قال لك تما كنقلب بيسكو كنقلب اش غيولي عندي؟ غتقلب هاد الجوج في بلاص ال 3 بلس غادي ندير ال وهنا غادي ندير ال 3 بلس. هاد الجوج غنقلبهم سكيفي هنا اش غيولي عندي؟ تقدر توقف لا فيديو وتشد عندك هادي. انا غنمسح دابا باش نقلب نعطيك شنو كيكون داخل. هنا الداخل شنو عندي؟ كنمشي للكوبل وكنحاول نقلبو ال على ال 3 بلس. بالنسبه للكاثود مالو كنخليه دونك سي اف او 2 بلس على اف. وهذا هو لو شيما كونفونسيونيل ديال لابي. دونك هنا بالنسبه للاسئله ديال لو شيما كونفونسيونيل سوا كيعطيك هذا كيقول لك اعطيني، كيعطيك هذا كيعطيك هنا لو مو هنا لو بلس، كيقول لك اعطيني لا بولاريتي ديال لابي. الا قال لك اعطيني لا بولاريتي ديال لابي هو يقول لي فين كاين الانود وفين كاين الكاثود. دونك انا كتبان لي موان ال هو الانود وعندك تاخذ ال 3 بلس ولا والانود والكاثود سون دي سوليد، يعني كناخذ هذاك الشيء اللي ما فيهش شحنه. فهمتك صافي. من بعد كتاخذ لي بولاريتي. سا سي داكور. دونك سادس حاجه سيزيامون كيعطيني ليكواسيون. دونك غادي نمسح هاد لابارتي، نمسح هاد لابارتي كيعطيني ليكواسيون بيلون. انا من ليكواسيون بيلون غادي نعرف فين الانود وفين كاين الكاثود. انا ناخذ ليكواسيون ديالي نيت اللي خديتها قبيله. دونك كانت عندي 2 ال بلس 3 اف او 2 بلس مشات وجات كتعطيني 2 ال 3 بلس 3 اف او 2 بلس. شوف الى عطاك ليكواسيون. دونك هذه هي الحاله نيميرو 6 كيعطيني ليكواسيون كيقول لي اعطيني لا بولاريتي، يعني اعطيني الكاثود واعطيني الانود. شوف دائما الانود والكاثود كتمشي دائما لرياكتيف، هذا اللي عندك على اليسار. هذا اللي ما فيهش شحنه هذا سيدي هو الانود والله
صافي دائما كتمشي للصل كتمشي لهذاك السولي اللي ما فيهش شحنه وهذاك اللي على اليمين دونك مثلا جو ماكسكوز هنايا سي 3 اف او بعد لا بارتي سي 3 اف او هذا اللي على اليسار سي انود وهذا اللي على اليمين راه هو لو كاتود صافي شتي اللي كدير نعاود إلا عطاك ليكواسيون بينهم سكي اغوش كتمشي لي رياكتيف هذا اللي على اليسار هو الانود كتمشي دائما الصف وهذا اللي على اليمين الصف راه هو الكاتود اي كوم سا vous aurez لا sixième cas لو ديرنيي كا كيعطيني دي فراز وبنادم خصو غير يفكر واحد شويه دونك انا راني كنساع يعني انت خاصك توقف لا فيديو خذ دي زانفورماسيون دو باز راني كنساع بحال هكذا دونك انت خاصك تاخذ دي زانفورماسيون دو باز فوالا دونك شنو بقات لي غير لا بارتي ديال دونك شفت غير لا فيديو شحال فيه في الوقت دونك هنايا بقى لي لا بارتي سيتيام كا اللي خاصك تعرف هو بالنسبه للانود غنفكركم واحد شويه بالنسبه للانود كتكون عندي لوكسيداسيون يعني كيكون عندي بحال ما هكذا ال مشات وجات كتعطيني ال 3 بلس اش 3 زاليكترون ممكن تفكروا معايا واحد شويه هنايا اش كيوقع لي كتوقع لي رياكسيون ملي كنقول لك كتوقع لي رياكسيون دوك اش كيوقع لي غادو كيتناقص ولا لا وهاد 3 بلس غادي كيتزاد دونك نكملوا الخوت فهاد لابارتي قلت لكم ان بالنسبه للطائر غادو كتناقص سكون ابيل ولا كنقولوا كتاكل ليا هاد الصرب هذا وبيان سكون ابيل لا كوروزيون اون فرونسي هي التاكل ونرا دونك لا كوروزيون ديال الالكترود plus l'augmentation ou bien la production de la quantité AR3+. Donc au voisinage de l'anode, on dit deux choses. Il se met avec les deux phrases directement à c'est l'anode. Donc corrosion de l'électron AR directement à l'anode. Oula. Production de AR3+. نركز غير ليا اصلا هادو سو سون دي برودوي جو غادي تبروديو ليا غادي تزاد برودكسيون ولا لوغمونطاسيون سي لا ميم شوز هذا بالنسبه للانود هذا او نيفو ديال الانود بالنسبه للكاثود سي لانفيرس غناخذ نفس الديمي ايكواسيون اللي عندي بالنسبه للكاثود درنا او نيفو ديال اف او 2 بلس دونك غادي تكون عندي اش هذا سي العكس اف او 2 بلس 2 الكترون مشات وجات كتعطيني اف دونك في هذه الحاله اش كيبان ليا بالنسبه لا سوليسيون اف او 2 بلس تبقى غادا وكتناقص لا كونسوماسيون وهذا كيبقى غادي كيتزاد وبيان سكون ابيل لو ديبو توتر علاش باسكو اف او سي سوليد او نيفو ديال لا سوليسيون شنو غيبان ليا كيبان ليا ان هذا كنقول التوتر اللي غيتزاد عندي هنايا كيتوضع كيتحط عندي هنا اما بالنسبه لا كوروزيون هي هذه بالك كيتصدى كتبقى غادي كيتناقص ديال الكوروزيون دونك هنايا لي زانفورماسيون دو باز عندك دو زانفورماسيون من الاخر كيقول لك اسيدي لا كونسوماسيون دو اف او 2 بلس وبالنسبه ل اف او لو ديبو ولا التوضع ديبو le dépôt de F On est d'accord fait de quoi? Je vais la واش كيبان مزيان ça marche tout est bon très bien دونك نكمل فوالا هادو هما لي بولاريتي عندي 7 ديال لي كا دونك الاخر كا هو هذا كيعطيك غير ديال فراز يعني ما غايقول لك ما يعطيك لا لو شيما ما يعطيك لا لو سونس ديال لو كورون ما يعطيك لا لو سونس ديال لي زاليكترون ما يعطيكش لامبيرمتر ما يعطيكش ليكواسيون ما يعطيهاش في الاول ما يعطيكش ليكواسيون ولا لو شيما ومن بعد كيجي كيقول لك هاد لي فراز هادو il attaque à des phrases directement tu peux déduire où se trouve l'anneau, ou bien c'est quoi l'anneau et c'est qui le cadre. C'est mon fait le cas. Deuxièmement, donc c'est l'élément de la partie, je passe d'abord directement le tableau d'avance. Donc allez ça, donc une taille là on est comme ça, ça fait trois ولا نكتبها ماشي سي بون لا طابل دافونسمون دونك نكتبو هنا لا طابل دافونسمون
bon بالنسبه للطابل دافونسمون كيكون عندي لو كاب سويفون دونك عندي لي 3 cas le premier cas le deuxième cas et le troisième cas au niveau de chaque cas عندي au niveau de chaque cas donc عندي هنايا c'est x l'état initial c'est x est égal à 0 هنايا c'est x هنايا c'est je vais prendre x final ou x d'équilibre la même chose. Ici, je vais mettre l'équation d'Iena. L'équation d'Iena s'écrit sur la forme suivante. Donc, on dit 2AL plus 3FE de plus. Jette ou jette. Quand tu as 2AL 3 plus 3FE. Et nous allons ajouter واحد la case. La particularité de la pile, c'est que je vais ajouter la case dans laquelle je vais mettre la quantité d'électricité, ou plutôt la quantité des électrons. Et là, je pense qu'on l'appelle qui a le taux. Donc, c'est à chaque instant, je vais la quantité des électrons limchets. Mais quand la quantité des électrons limchets, automatiquement, c'est le courant électrique. Parce que avec la circulation des électrons, bien le déplacement des électrons, ça nous donne ce qu'on appelle le courant électrique. Donc là, vous avez un SMIA, un petit peu de نتمنى انها تكون كتبان غادي نجي نشوف غير واش كتبان هذيك لا بارتي دونك صافي سي ان الكترون سي بون دونك هنايا شنو غادي ندير جو في ميتر لي زانفورماسيون دو باز ديالي دونك هنايا هذا سي لو طابلو ديال لي كونتيتي دو ماتيير دونك كل كومبوزون عنده لا كونتيتي دو ماتيير هادي غنسميها ان زيرو دو ا ال شوف هاد ا ال سي سوليد ندير واحد اس هنايا هذا سي ا كو هذا سي ا كو وهذا سي solide. C'est bon, N0 de AL avec N0 de AL. Donc, c'est solide. Donc, c'est écrit sur la forme de quoi? De MAL sur grand M de AL. Obtenez la même chose. N0 de FE de plus. غير هو بالنسبه للشركه يعطي لك هو في لي زانفور في لي دوني يقول لك ام ديال ا ال ايتيغال كرو ام ديال ا ال كتساوي دونك لا ميم شوز انا بالنسبه ل ان 0 ديال اف او دو بلس انتيغال عندنا ناخذ مثلا سي 1 فا في 1 فهنا غتقول لي علاش خديتي سي في وهنا خديتي ام على ام باسكو سا سي سوليسيون كنتكلم على الحجم ديال لا سوليسيون كنتكلم على لو فوليوم وكنتكلم على لا كونسونطراسيون طونديكو بالنسبه للصب كنتكلم على شي حاجه عنده واحد الكتله عنده واحد ام وش في لا ديفيزي بار لا ماس مولير لا ميم شوز بالنسبه لهادي غير هو انا شوف هنا لا بارتيكولاريتي ديال لا بي سي كو ا تي تيغال زيرو الا لاحظتي هنايا راه عندي سوليسيون تما مثلا ا ان 3 بلس عندي لا سوليسيون ا ان 3 بلس دونك هنا ما غاديش ندير زيرو غادي ندير واحد لا كونتيتي وهاد لا كونتيتي اللي عندي جو في لابلي ان 0 ديال ا ان 3 بلس وهنايا عندك ان 0 ديال اف حتى هذا لا ميم شوز دونك ان 0 ديال ا ال 3 بلس كتساوي لي اش كتساوي لي سي 2 فوا في 2 نورمالمون ما غاديش ندير بحال هكا غنحسب هادشي سي 2 كيعطيها ليا في 2 كيعطيها ليا كنحسبهم وكنحطهم ليه الا كنتي بغيتي لا نوت كامله عاوتاني بالنسبه لان 0 ديال اف هنا ما عطيتش لي دوني عليها ما بقيتش كنحسبها في التمرين غادي ناخذ لي دوني على كرو صافي هنا شنو كيبقى ليا كتبقى لي غير هاد لا كونتيتي دو ماتيير كونتيتي دي زيليكترون لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيليكترون نورمالمون هنا ا تي تيغال زيرو باقي ما وقعش لا رياكسيون دونك ما عنديش الضوء ما عنديش اصلا ما عنديش ليليكتريسيتي ما عنديش لي زيليكترون دونك انا شنو غادي ندير غادي ندير زيرو صافي هنا بالنسبه لهاد الحاله هاد لي رياكتيف واش كيوقع ليهم واش غاديين كيتزادوا ولا غاديين كيتنقصوا غاديين كيتنقصوا دونك شنو غادي ندير ناقص ان زيرو ديال هادشي ناقص اش ناقص 2 زيد شوف ناقص 2 كناخذ لو كوفيسيون فوا اكس هنا شنو غادي ندير يلا حاول تجاوب وانت جاوب صحيح هنايا ان 0 ا ان 3 بلس بلس هذا شنو هي بلس باسكو سي برودوي هنايا لا ميم شوز ان 0 اف او بلس 3 اكس هنا بغيت تسمع لي واحد شويه هنا بالنسبه لا كونتيتي ديال لي زيليكترون بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي زيليكترون شنو غادي ندير هادي اش كدير كتمشي ديريكتومون لي زيون كنمشي لهداك ليليمون اللي عنده الشحنه سوا هذا اللي بغيتي
صافي وكتاخذ لو كوفيسيون فوا الشحنه دونك 2 فوا 3 هي 6 غندير لي 6 اكس هنا 6 سوا خذ هذا ولا خذ هذا خذوا هذا وشوفوا واش غتجي هذيك هنا شنو درت غير 2 فوا 3 شحال بقيت 6 شوفوا انا شوف واش غتعطيكم 6 كناخذ لو كوفيسيون فوا لا شارج دونك الا درتي 2 فوا 3 هي 6 3 فوا 2 راه هي نفسها غير هذيك دونك 6 هنا بالنسبه لإكس فينا في ليطا الفينال tu fais la même chose juste à la place de x tu mets quoi tu mets x فينال صافي وتصافي هنايا 6 اكس بوان فينال هذا هو طابل دافونسمون بالنسبه للوكا ديالكم بارمي لي كيسيون في هذا طابل دافونسمون كيقول لك مثلا دونك غنمسح على الجي صافي سي بون كيقول لك اسيدي مثلا montrer que N ديال لي زيليكترون est égal à 6 كيقول لك montrer ça donc pour avoir la quantité des électrons اللي كتساوي 6 شنو غادي ندير غادي تمشي ليا ديريكتومون vers les équations ou bien les demi-équations ناخذ مثلا demi-équation ديال Fe2+ عندي Fe2+ plus 2 électrons كتعطيني Fe بالنسبه لهاد المعادله راه موازنه الا كانت موازنه فصافي لو دروا ديكري كو لا كونتيتي ديال هادي سور لو كوفيسيون اللي كيساوي 1 في هاد الحاله كيساوي لا كونتيتي ديال لي زيليكترون على لو كوفيسيون ديالها دونك غادي نقول ان ان اف او دو بلس على 1 ايتيكال ان ديال لي زيليكترون على 2 راه ما فهمتش حسن شنو كدير ها انت شنو درت صافي تقدر تجيب لي ان ديال لي زيليكترون هنايا جيب لي هاد الجوج لهاد الطرف غتولي عندي ان ديال لي زيليكترون ايتيكال على جوج ان ديال اف او دو بلس انا داكور خلي عندك هاد الاولى بالنسبه لهاد لا كونتيتي ديال ان ديال اف او دو بلس هي شحال تبدلات شحال تزادت ولا شحال تنقصات هادي هي لا كونتيتي باسكو انا كنتكلم على لي زيليكترون عندي لي زيليكترون دونك انا ماشي في ليطا انيسيال انا في ليطا انترميديير سي بون هنا اف او دو بلس بشحال نقصات ولا بشحال تزادت على حساب اف او دو بلس انا فين عندي في ليطا ديال عندي في لي رياكتيف دونك غتكون ناقصات بشحال تناقصات بتروائز لاحظتيها ناقصات بشحال عندي هادي ناقص تروائز دونك ناقصات ليا بتروائز دونك ان لا كونتيتي ديال اف او دو بلس تغير لا فارياسيون ديالها شحال كتساوي تروائز دونك هنايا هذه لا بروميير ولا دوزيام غنقول لي انا ان ديال اف او دو بلس est égal à quoi? Est égal à 3x. Donc là, je vais remplacer un de Fe2+ par ça et vous aurez à la fin un des électrons que c'est x. En fait, un des électrons que c'est x et que je veux démontrer. Et comme ça, vous aurez la démonstration de la quantité des électrons. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء تقدر توقف لا فيديو واحد شويه وشوف. دونك تقريبا 12 دقيقة بقات لي غير واحد لابارتي ونسير دونك مزيان دونك دانيير بارتي اللي سكون ابيل لا كونتيتي ديليكتريسيتي فيها غير جوج ديال العلاقات quantité d'électricité. La quantité d'électricité عندك جوج ديال لي فولاسيون Q يا اما كتساوي ليا I فوا دلتا دو تي ولا كتساوي ليا لا كونتيتي ديال لي زيليكترون فوا هي كونستانت اللي هي F كونستانت فاراداي avec I, c'est en ampères. Je vais vous dire, delta T, c'est en secondes. C'est en secondes. Attends, le minute, je vais secondes. N, c'est en mol. Voilà la constante F qui a été avec 96,000 ou 500 coulombs. Le watt de dialogue, c'est coulomb. Elle a le mol. Le coulomb. Donc, la date Q, c'est en coulomb.
بحال ما هكذا غادي يكون ساليت الدرس ديال لي بيل درس ساهل الا تحط لك هذا الدرس في الامتحان الوطني غير حمد الله باسكو لي كيسيون غير كيتعاودوا عطيتك كاع لي كيسيون ديال الراس. دابا غنمشيو نشوفوا هذاك التمرين. دونك غنخلي لكم شويه الوقت تخدموا هذاك التمرين اي ابخي vous m'envoyez la correction les réponses ديالكم باش نكوريجي. ميرسي بوكو.